السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير. واليوم ان شاء الله غندير السفوف بدقيق ها هويا درت جوج زلايف ديال الدقيق، ودابا معلقه ديال النافع ومعلقة ديال حبه الحلاوة. عندي مسكه حره وعندي معلقه ديال القرفه. كتجي هاد السلو بهاد القرفه وبهاد المكونات كيجيو واعرين. انا بغيت ندير نخلط، ما بغيتش نخلط، انا عندي الطحين وعندي داكشي، ما بغيتش نخلط كلشي، بغيت نخلط غير شي حاجة اللي غنحتاج. واخا تمدي ليها. هنا عندي الكوزه غنحطها، يعني كاين اللي كيدقها كاملة الصراحة، غير شوية ديال الكوزه باش ما تذوقش عاوتاني. هنا درت مسكه حره، درت الكوزه هنايا. وهنايا عندي زلافه ديال الجنجلان، ها هي محمرة منقيه ومحمره، كلشي هادشي غسلته. عندي هنايا هاد اللوز حتى هويا محمر، درتو في الفران وغنطحنو بالقشر ديالو. هنا اللوز غنطحنوه بالقشر ديالو. وعندي هنايا الجنجلان حتى هو منقي ومحمر حتى هويا، ودابا غنطحنو حتى هو. هنا الجنجلان ها هو طحنته. صوري انت. هنايا اللوز انا مهرمشو كعامل، ما خليتوش حتى تطحن مرة، لا يعني انا بغيت هاد السفوف انا كناكل وكنحس يعني بالمذاق وبالقرمشه ديال اللوز وديال الجنجلان. هنا عندي السكر كلاصي غربلته ها هو، واللي بغى يدير العسل يدير، انا كنفضل السكر كلاصي، ما عملتش بزاف، عملت غير كاس ديال العلبة. هذاك الكاس اللي كنعبر به غنعمر به هنا نص كاس ديال المزهر. ودابا يعني هاد النص كاس خليه بلاتي حتى نخلط هاد النواشف كاملين. هنا كنزيد واحد نص زلافه ديال للتزيين. ديال الجنجلان. وهنا نبدا نخلط هكا هكا هذاك السكر، ودابا غنعمل المزهر. بسم الله، المزهر بعدا. هنا غنعمل عندي هنا زلافه ديال الزيت والزبده، يعني خليتهم حتى غلاو مزيان. شوفوا الشكل ديالهم كيف ولا، يعني علين الحموره، باش هاد الزبدة باش ما تغمناش. هذا هو السر ديالها. ودابا غنبدا نخلط بيدي هكا. الريحة ديال المزهر انا ما كنعملهاش بزاف عاود تكون فزقه، يعني كتعجبني مرمله، وكل واحد على حسب اللي بغى يزيد الزبدة او اللي يزيد زيت العود. فكرتيني الزيت العود، نديرها شوية بعدا باش تبنن. انا ما درتش بزاف زيت العود، درت غير شوية، يعني شي ما لحقش حتى نص كاس. كنبقاو نحربلو بحال هكاك بحال الكسكسو باش يدخل هذاك القوام مع بعضياتو. هنشوف اللوز كي كيجي تيكون باين في والله البنات انا كنمعكها بيدي وكندوق، جات واعرة. كاملة اختي باش تجي.